السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو النهاردة إن شاء الله هقولكم على 3 حاجات أساسية دايما بعملها لما أجي أشتغل شغل النحاس أو الواير. الحاجات دي بتسهل عليا الشغل، وكمان بتساعدني إن المنتج النهائي بتاعي يطلع شكله محترف وبروفيشنال من غير مجهود كبير مني، ومن غير ما يكون معايا عدد كتير وحاجات مخصصة للشغل ممكن تكون مش متوفرة عندي وعند ناس كتير. اول تip عندي او اول حاجة انا بعملها هي ازاي اقدر اضيف سلك ويف او سلك غزل رفيع على الشغل بتاعي. لو السلك بتاعي خلص او حصل ان السلك اتقطم مني مع الشغل او اي ظرف، او ساعات في مشاريع معينة او قطع معينة بتتطلب مني ان انا ما يبقاش معايا جزء من السلك كبير ملفوف على مكوك، لا بتتطلب مني ان انا اقص اطوال من السلك واشتغل بيها ورا بعضها. فلما يحصل حاجة زي كده لازم ندخل السلك الجديد بطريقة تكون نظيفة وتساعدني ان الشغل يبقى محكم. انا دلوقتي الويف عندي ده ويف بسيط، عبارة عن لفة حوالين السلك اللي تحت ولفة حوالين السلكين مع بعض، وبعدين لفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، ولفة حوالين السلك اللي فوق لوحده. دايما لازم يتطلب السلك ان انا انهيه دايما بلفة على سلك واحد عشان يبقى متين. زي ما انتوا شايفين انا دلوقتي السلك فاضل فيه حتة مسافة، انا هقصرها عشان تبقى واضحة معاكم. بحط السلك الجديد كأني يعني بفترض في دماغي ان كأن انا وصلتهم ببعض او عملت لهم فيوز مع بعض ودمج مع بعض. زي ما انتوا حطيتهم عكس بعض تماما، كأني بطول السلك اللي خلص، وبعدين بمسك السلك الجديد الطويل معايا وبشتغل. بكمل الويف بتاعي عادي خالص كأني هو ده السلك الأساسي بتاعي. بعمل تكرار او تكرارين من الويف بتاعي، وبعدين ببتدي اتخلص من الزوائد بتاعه الاسلاك اللي عندي، اللي هي نهاية السلك اللي خلص وبداية السلك الجديد اللي انا ضفته. دايما زي ما قلت المفروض ان احنا ننهي اي سلك، نحاول ان احنا ننهي اي سلك خلص معانا، سواء كان خلص وهنزود سلك جديد او كان خلص خلاص بننهي الويف بتاعنا، ننهيها بلفة او لفتين على سلك واحد، لان ده بيكون اكتر احكام واكتر متانة في ان الويف بتاعي ما يتفكش او يشبك في اي حاجة ويتفك. بس مش دايما الويف بتاعنا بيبقى فيه من التدريج بتاعه لفة على سلك واحد. الويف اللي موجود عندي دلوقتي ده كان فيه لفة على سلك وحيد، وهو ده اللفة اللي انا نهيت بيها السلك الخلص. زي ما انتوا شايفين انا بستخدم قصافة الضوافر دي انسب شيء، لان هي بتقدر تقصلي السلك بالظبط في المكان اللي انا عايزة اقصه منه. القصافات التانية لان هي بتبقى كبيرة شوية على السلك الرفيع ده، مهما كان بتزود لي حتة، بس طبعا برضو اقدر استخدمها. قصيت السلكين بحيث ان هما يبقوا يعني في بعد ما بينهم مليمتر او اقل، بحيث ان انا بعد ما ضغطتهم يبقى كأنهم سلك واحد متصل ببعضه. زي ما انتوا شايفين الشكل نظيف جدا ومفيش اي حاجة باينة ان هو تم توصيل سلك او ان انا دخلت سلك جديد. انا معايا هنا ويف مختلف. الويف ده عبارة عن لفتين على السلك على السلكين اللي تحت ولفتين على السلكين اللي فوق مع بعض. هو ده التكرار بتاع الويف بتاعي. انا عندي فيديوهات لانواع الويفز المختلفة على اعداد اسلاك مختلفة. ان شاء الله اسيب لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس تحت الفيديو. دلوقتي انا هعمل نفس الخطوات بالظبط. هحط السلك عكس السلك اللي خلص كأنه امتداد ليه، او كأني هعمل له فيوز او دمج ما بين السلكين.
وهكمل الويف بتاعي بشكل عادي خالص. الويف هنا مختلف عن الويف اللي قبل كده في حيث ان هو مفهوش لفة على سلك واحد. بس ده ان شاء الله يعني هنقدر ان احنا برضو نضيف السلك الجديد من غير ما يبقى فيه اي شكل باين او في فينش مش نضيف. هنقدر ان شاء الله ان احنا نداري كل ده ويبقى باين بالذات من قدام كأن ما حصلش اي دمج او ما حصلش اي تغيير للسلك بتاعنا، كأن السلك متصل طول الويف بتاعنا. زي ما انتوا شفتوا عملت حوالي تكرارين او 3 من الويف، وبعدين هبتدي اظبط اطراف الاسلاك بتاعتي وهقصهم هما الاتنين زي ما انتوا شفتوا تقريبا في نفس المكان او واحد اقصر من التاني حاجة بسيطة، بحيث ان انا لما ادمجهم لما اضغط عليهم بالزرادية الناعمة يبقوا متلامسين مع بعض ويبان كأن هما اتصال لسلك واحد زي ما انتوا شايفين. هو كمان على الطبيعة باين ان هو مش باين اي حاجة خالص من الاسلاك. دي تالت حالة معايا او تالت نوع من انواع الويفز اللي معايا. هي عبارة عن لفة سلك ملفوف حوالين السلك، سلك رفيع ملفوف حوالين السلك التخين بشكل عادي جدا مفهوش اي حاجة. انا دلوقتي هاخد نفس الخطوات وهحط السلك عكس السلك اللي خلص عندي، وهبتدي اعمل الويف او اعمل اللفات الكويلنج بتاعي بشكل طبيعي جدا كأن هو ده نفس السلك. انا ببقى مثبتاه بصبعي وبكمل لف عادي جدا. الفكرة هنا بقى ان انا ما ينفعش ان انا اقص السلك الجديد بتاعي طرف السلك الجديد بتاعي الا لما اوصل لجزء كبير من اللف بتاعي عشان اعرف امسك لان زي احنا عارفين الكويل بيلف حوالين السلك، فهيبقى صعب عليا جدا ان انا الف لو قطعت طرف السلك. بس انا بوريكم هنا ازاي هقطع. زي ما انتوا شايفين انا قطعت طرف وضغطته بالزرادية الناعمة، وهقطع طرف تاني وهقدر عشان اقدر الف طرف السلك كويس ممكن احرك اللفات اللي انا عملتها الجديدة بعيد عن اللفات القديمة، بحيث ان انا زي ما انتوا شايفين احكم تدخيل الطرف بتاع السلك وبعدين اضمهم على بعض تاني. هنلاحظ ان في الحالة دي لما اضمهم على بعض ممكن احس ان في فرق. لو حسيت ان في فرق هبتدي احرك اللفات بتاعتي بشكل دائري لغاية ما يوصلوا ان هما طرفين السلك المقطوعين يتصلوا مع بعض، وساعتها هلاحظ ان الويف بقى مظبوط. تاني نصيحة عندي او تip موجودة عندي النهاردة هي استخدام المكوك بتاع الخياطة العادي جدا في ان انا الف عليه السلك بتاع الويف او السلك الرفيع بتاعي اللي هو 3/10. زي ما انتوا شفتوا انا عندي 5 مكوكات مكوك 5 مكوك اساسيين. دول اللي انا بلف عليهم دايما الاسلاك بتاعتي. وعندي مكوك هنا قديم كان عندي مصدي شويه بستخدمه ان انا احط عليه الاسلاك اللي مش طويله اللي تعتبر قصيره، بحط حتى لو اكتر من واحد ورا بعض، بحيث ان انا لما اجي اشتغل لو احتجت سلك مش طويل قوي عارفه ان انا مش هبقى محتاجه فيه طول كبير، اخد الاول من المكوك ده عشان ما هقدرش في السلك بتاعي. زي ما انتوا شايفين السلك بيجي عندي ملفوف على كرتونة كده، بجيبه انا وبدخله في خرم من الاخرام بتاعة المكوك دي. وبعدين ببتدي الف السلك عادي جدا على المكوك كأنه زي ما بلف الخيط عليه بالظبط. الفرق الوحيد هو ان انا هبقى محتاجة ان بلفش المكوك او مملاش المكوك بشكل كبير قوي، لان السلك مش زي الخيط، السلك فيه قوة للسلك هيخليه بعد ما الف جامد والف كتير قوي اول ما هسيبه هيبتدي يفك من المكوك ويكعبل عندي
يعني ما يبقاش مظبوط، وهيبقى فيه تنايات وكلاكيع وحاجات مش هتبقى كويسة في الشغل بتاعي. فانا بلف الكمية معقولة بحيث ان هو يبقى عندي كمية، المكوك الواحد ممكن يكفيني مشروع او مشروعين، قطعة او قطعتين حسب كمية الويف اللي انا بعملها في كل قطعة. وببتدي ان انا بكمل لف زي ما انتوا شايفين لغاية ما اوصل للكمية اللي انا اشوفها مناسبة. وبعد كده بثبت طرف السلك في خرم تاني من المكوك لاستعداد ان انا احتاجه في اي وقت في الشغل. استخدام المكوك في الشغل السلك ما كانتش فكرتي، دي كانت فكرة انا شفتها في فيديو اجنبي، وبصراحة اول ما شفتها نفذتها على طول، وفعلا ريحتني جدا جدا في الشغل، وفادتني في ان انا اوفر في السلك بتاعي، ما هدرش فيه، لان انا كنت الاول بضطر ان انا اقص اطوال من السلك واستخدمها. كان في ممكن اوقات ان السلك ده يخلص مني، واضطر ان انا افضل ازود اسلاك جديدة في الشغل، او الشغل اخلص الويف بتاعي والشغل بتاعي ويفضل عندي جزئية من السلك تتهدر معايا، لان هي ممكن تكون جزئية كبيرة بس مش كبيرة بالقدر الكافي ان انا استخدمها في مشروع جديد. فالمكوك ده فادني جدا، وبصراحة كان موفر وفكرة كانت كويسة. عندي تالت حاجة واخر حاجة النهاردة، هي ازاي اقدر افرد السلك بتاعي عشان استخدمه. زي ما احنا عارفين السلك بيجي ملفوف بالشكل ده، او ممكن يكون ملفوف بشكل اخر، بس دايما بيبقى فيه تنايات وانعواجات، مش بيبقى مستوي. والانعواجات دي لو اشتغلنا بيها بنفس الطريقة دي بتخلي المنتج في الاخر شكله مش حلو. انا بجيب فوطة صغيرة او منديل الاسهل عليا، وببتدي امسك بفرد السلك قبل ما اقصه. ببتدي زي ما انتوا شايفين امسك السلك بايد، وبايد التانية بالمنديل او بقطعة القماش بمسح زي ما اكون بمسح السلك، بس بطريقة قوية. يعني انا بحط قوة في حركة ايدي، كأني بصنفر السلك بالظبط لغاية ما يتفرد معايا، وبعدين بقيس المقاسات اللي انا عايزاها وبقطعها. في حالات تانية برضو هي ممكن يبقى عندي اسلاك مقصوصة بالفعل وعايزة محتاجة ان انا افردها، او عندي بواقي او اي مكان الظرف. في ناس بتحب ان هي تقطع الاول قبل ما تفرد، بس انا منصحش بده. بس انا عندي هنا قطعة بوريكم ازاي بفردها، انا كنت مستخدمها قبل كده. اي انعواجات كبيرة ببتدي الاول افردها بالزرادية بتاعتي، وبعدين بمسك طرف السلك بالزرادية بتاعتي يكون في حتة محكمة اقدر امسكه بيها، وبعدين ببتدي بالمنديل او بقطعة القماش زي ما انتوا شايفين. انا بمسح بعنف، بحيث ان انا كل مرة بعمل في السلك انعواج او شكل شبه دائري زي ما انتوا شايفين، لغاية ما اوصل ان هو خلاص استوى معايا، او بقى مفهوش اي انعواجات. ساعتها بقى ببتدي ان انا اظبطه يبقى شكل مستقيم مفهوش اي انحناء، وبقص طرف السلك اللي انا كنت ماسكاه بالزرادية الناعمة. وبكده يبقى خلصنا الثلاث حاجات اللي انا كنت عايزه اقول لكم عليها النهارده في الفيديو. دي الحاجات الخاصه بيا اللي انا قدرت اتوصل لها من الشغل بتاعي. اكيد كل واحد لما يجي يشتغل هيكتشف حاجات تانية، او يبقى ليه نظام وروتين مختلف في الشغل. فياريت لو اي حد عنده اي نصيحة تانية يحب يشاركنا بيها يسيبها في الديسكريبشن بوكس تحت. وياريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك، ولو محتوى القناة كان مفيد بالنسبة لكم وتحبوا ان انا اعمل فيديوهات اكتر، ياريت تعملوا اشتراك او سبسكرايب. شكرا ليكم، وان شاء الله نتقابل في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.